अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अबू बकर ऑनलाइन कुरान अकेडमी के चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह इस चैनल पर 8 पारे मुकम्मल हो चुके हैं और हमारा पारा नंबर 9 चल रहा है और आज हम पढ़ेंगे पारा नंबर 9 का सबक नंबर 9। और कुछ अरसा मैं वीडियो अपलोड नहीं कर सका, उसकी रीज़न ये थी कि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इस साल मुसल्ला सुनाया है। रमज़ान मुबारक में आप हजरात को मालूम है कि मसरूफियत काफ़ी होती है, इस वजह से मसरूफियत ज़्यादा होने की वजह से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर सका। आज से इंशाअल्लाह रोज़ाना रात 8 बजे वीडियो अपलोड होगी। आपने ख़ुद भी इसको बड़ी तवज्जो से समाअत फरमाना है और दोस्तों तक भी शेयर करना है। तो अब शुरू करते हैं न्यू लेसन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़त्तअनाहुम इस्नतैन अशरत अस्बातन उममा وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون وإذ قالت أمة منهم
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون صدق الله العظيم.